السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وش راكم؟ إن شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة. اليوم جبت لكم وصفة الرقاق الغرب الجزائري ولا الشخشوخة ولا كل واحد واش يسميها. ناجحة مليار بالمئة. الفيديو راه يعبر عن نفسه، يجي رقيق، يجي ترونسبارون اليد تبان منه، ويجي طري، بنته روعة وما يجيش مزيت بزاف. راني حاطتها لكم مع المرقة الحمراء. نتمنى تابعوا الفيديو إلى الأخير وما تنساوليش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. بسم الله وعلى بركة الله. نبدأ في المقادير. نحتاج سميد رقيق، لازم يكون سميد نوعية جيدة. أنا استخدمت سميد رياض وكل واحدة واش تحب. نحتاج الماء ونحتاج الملح. راني نوريكم هنايا في السميد النوعية تاعه جيدة. نبداو في طريقة التحضير. حطيت سميد، للأمانة أنني حاطة 3 كيلو سميد. إذا كنتِ مبتدئة لازم تخدمي غير بكيلو واحد. نبداو نضيفو الماء للسميد تاعنا ونقعدو نضيفو فيه بالتدريج حتى نتحصلو على عجينة. كاينة واحد الملاحظة نمدها لكم، العجينة تاعنا كي نلموها ما لازمش تكون قاصحة بزاف وما لازمش تكون طرية، تكون في الوسط. الفيديو راني دايرتها لكم بكامل التفاصيل، ما حبيتش نقطع الفيديو خاطش على بالي كاين ناس بزاف حابة تتعلم. نتمنى تستفادوا من هذا الفيديو. لموا العجينة تاعنا. أنا هنايا راني دايرة quantity كبيرة، حوالي 3 كيلو. وانتم إذا كنتِ مبتدئة ديري كيلو واحد وضيفي له الماء بالتدريج حتى تلملك العجينة تاعك، ولازم ما تكونلكش قاصحة بزاف ولا طرية، تكون موية. من بعد كينا نبداو ندلكو في العجينة تاعنا كيما راني موضحت لكم في الفيديو. إذا ما حبيتيش تدلكي باليد تاعك تقدري تستخدمي البيتخان، أنا راني مستخدمة طريقة تاع زمان. أنا نحب ندلك الرقاق باليد، وما نحبش هذاك الرقاق اللي نديروه ينتفخ. نواصلوا الدلك لمدة 15 دقيقة ربع ساعة. من بعدها نضيفوا الملح ونضيفوا عليه شوية ماء ونعاودوا ندخلوا هذاك الملح في العجينة تاعنا. إذا حبيتي العجين تاعك تخليه يرتاح لمدة ساعة ولا تقدري تخليه. أنا للأمانة ما خليتهش يرتاح، عجنته ديريكت، خليته حوالي 15 دقيقة. من بعد كينا بيزته، درته كويرات صغار. وكاينة واحد لاستيس نمدها لكم، كي نقعدو نبيزو في العجين في الكويرات تاوعنا ما لازمش ندهنو يدينا بالزيت باش الرقاق تاعنا يجينا ناشف، ما يجيش مزيت بزاف. هنايا صنعت معاكم شوية كويرات تاع الرقاق. من بعد نديرهم في بلا
وندهنوهم بشوية زيت ونخلوهم يرتاحوا لمدة 10 دقائق، ونبداو نطيبو في الرقاق تاعنا. شوفوا كي عجنته كي بدا يدير لنا النبابل، كي يدير هذو النبابل بليطات كي من هكا، اعرفي باللي الرقاق تاعك غادي يجيك ناجح. من بعد دهنتهم حطيتهم في البلا، درت لهم شوية زيت وحطيتهم في بلا. بعد ما ارتاح معنا الكويرات تاوعنا، نبداو نحلو فيهم كيما راه موضح لكم في الفيديو. نحلوها لازم الجناب تاوعها يكونوا كامل رقاق باش الحاشية تاعك ما تجيكش غليظة، لازم نرقوا الحواف تاع العجينة تاعنا. من بعد نرفدوها ونطيبوها. نعاودو نقلبو الرقاقة تاعنا وما خلوش حتى يبسلنا فوق الطابونة. هاني عاودت معاكم الحبة الثانية. نعاودو نديرو نفس الطريقة، نجبدو ليق الحواف تاوعنا ليق يكونوا رقاق. نتمنى تتابعوا الفيديو، راني دايرته لكم بكامل التفاصيل، تبعيه الى الاخير ونتمنى تنجح لك الوصفة. وحضرت معكم كذلك المرقة الحمراء. بالنسبة للخضر نحتاج زوج زرودية، زوج بطاطا، نحتاج حبة بصل كبيرة ولا زوج حبات صغار، نحتاج اللحم، نحتاج طماطم. نقليو اللحم مليح، من بعد نضيفوا له حبة بصل ونخلوهم يتقلاو مليح. من بعد نضيفوا الطماطم، نكونوا رابيناها، ونضيفوا الشحمة، اللي يحب الشحمة يديرها واللي ما يحبهاش ما يديرهاش. نضيفوا الطماطم مرابية، رابينا زوج حبات، ونضيفوا الثوم ونقليوه مليح. السر باش تجيك المرقة تاعك بنينة وتجيك خاطرة لازم نقلو. كي يتقلاو شوية نضيفوا لهم طماطم مصبرة، ونضيفوا التوابل اللي هما الحرور، ملعقة صغيرة حرور، ملعقة صغيرة راس الحانوت، ملعقة صغيرة كركم، ملعقة صغيرة سكنجبير، وملعقة صغيرة فلفلة حمراء، وملعقة صغيرة ملح. نقليهم مليح ونخليهم يتقلاو غاية الغاية، ونضيفوا لهم الثوم، ونضيفوا الحمص. اذا كان عندك الحمص طايب ندير من الافضل نديروه في الاخير. نقليو مليح، من بعد نضيفوا الخضر ونخليوها تتقلى مليح. ونضيفوا القزبر وكرافس، يعطيهم واحد الجو روعة.
من بعد نمرقوها ونضيفوا لها حبة فلفل حار. وكاينة واحد الملاحظة، إذا حبيتي ديري معاه التعمير ثاني يعطيك روعة، نصنعوا التعمير تاعنا ونحطوه في المرقة يطيب. نتمنى تتابعوا الفيديو للأخير، راني حاطته بكامل التفاصيل. وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد، وما تبخلوش عليا بالجيم إن أعجبكم الفيديو.